حاجة بيزار ماشي نورمال حياتي بلا بيها. صحابي وجيراني وفاميلتي بريسك يعرفوها. سكنتها قلبي دخلتها داري وسميتها مدار. يا والله نيتي نعطيها اسمي ندير معاها الدار. يا كنتي تسوي عندي الدنيا ارضى عليك حتى وردها. وكنت سيريو معاك انتيا وكنا فور. حبست السهر وطريق العوجة معاك انتيا. حبست الخرجة نصرف عليك ما عندي حاجة كنت معاك لي زور.